अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मज़ीद वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट आने वाला लेसन आपको अऊज़ु बर वक्त मिल बिल्लाहि सके। मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा शम्सु कुव्विरत इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़न नुजूमु कदरत व इज़न नुजूमु कदरत व इज़ल जिबालु सुय्यिरत व इज़ल जिबालु सुय्यिरत व इज़ल इशारु उत्तिलत व इज़ल इशारु उत्तिलत व इज़ल वुहूशु हुशिरत व इज़ल वुहूशु हुशिरत व इज़ल बिहारु सुज्जिरत व इज़ल बिहारु सुज्जिरत व इज़न नुफूसु ज़ुव्विजत व इज़ल नुफूसु ज़ुव्विजत व इज़ल मौऊदतु सुइलत व इज़ल मौऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत व इज़ा الصُّحُفُ نُشِرَتْ व इज़ा الصُّحُفُ नُशिरत व इज़ा السَّمَاءُ كُشِطَتْ व इज़ा السَّمَاءُ كُشِطَت व इज़ा الجحيم سُعِّرَتْ व इज़ा الجحيم سُعِّرت व इज़ा الجنة أُزْلِفَتْ व इज़ा الجنة أُزْلِفَت علمت نفس ما أحضرت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله
الله رب العالمين وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين أن يشاء الله رب العالمين أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت بأي ذنب قتلت بأي ذنب قتلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت हाँ सही निकाल लें وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت علمت نفس ما أحضرت علمت نفس ما أحضرت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس ولا أقسم بالخنس الجوار الكنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم وما هو بقول شيطان رجيم
فأين تذهبون فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين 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 ये जो है ना मद मुफस्सल और मुनफसल, इनको कम अज़ कम 3 हरकत के बराबर लंबा करती है।